راني زعفان. في عود يبداو من الساس ويربيو الناس، حنا راهم يبنونا في الحباس. ولادكم les papiches في la tour Eiffel يقراو موليير وفولتير، وانا بالخبط والكتب تاع قناة الاستحمار حبيتو ترجعوني حمار. تستاهلي اوسكار تاع التروطوار، الاخبار تاع ال regard يا صحافة العار. يروح لي العقل ونحب مهبل، في 2017 الناس مازالها تاكل من الزبل. حقي اللي ما كان والو نحلم به قبل ما نوض، وتقولوا لي نديرو الزوج تاع les coupes du monde. مالا راني زعفان، راني زعفان parce que خوفتوني بعقلية حتى لا ننسى. ما تخافوش عمري ما ننسى باللي في بنط الحامات والدراري والنساء، باللي في التسعينات لقيتو العفسة ورحتو كامل لفرنسا، وليت الشعب اللي خلص وباصة وحدو اللي قاسة ماشي صحاب الكراسة. انا ما نسيتش، ماشي كيما نتوما درتو قانون المالية زدتو الكلش ونسيتو الشهرية، وكي ديروا حاجة شغل درتو فينا مزية، alors que هذه خدمتكم وبلا مزيتكم، وقد ما ديروا مازالنا نسالو لكم. ما لا بالك نتوما تنساو باللي ربي راه فوقكم. راني زعفان parce que ما تحشموش، راني زعفان، راني زعفان. ما فهمتش كيفاش خليتونا retard وافونسينا غير l'arrière، pourtant ربي عطانا الصحاري الجبال والبحار، وانتم عطيتونا غير الكاشيات والتعمار. ما لا يجي النهار كل حقار يدخل في مزبلة l'histoire.